بيبدأ الفيلم بمشهد مريب لأم بتدخل على ابنها الصغير اللي فاتح اللاب وبتقول له 100 مرة أقولك ما تتفرجش على الحاجات دي. الواد بيقول لها أنا بحب الحاجات دي قوي. عقلك بيسرح طبعا، ولكن ده طفل في الأول وفي الآخر، بس رد الأم نفسه بيشككك أكتر لما بتقول له يا حبيبي الحاجات دي غلط على اللي في سنك. المهم بنكتشف في النهاية إن الطفل بيتفرج على أفلام رعب الحمد لله، وبيجي مشهد للأب وهو رايح حفلة عيد ميلاد لبنت صاحبه، وفي وسط ما الأب كان عايز يخوي عمر بيقول لمراته اوعى تقولي لابنك إن الشقة اللي تحت بيت صاحبه اللي رايحينها مسكونة. يعني مش يقول لها مثلا طفيت البوتاجاز قفلت الشبابيك، يعني هل ده وقت مناسب إنه يفكرها بمعلومة زي دي؟ المهم بيروحوا العيد ميلاد وبيلعب عمر وروبا، وفجأة بيكبروا وعمر يبقى بيطارد العفاريت، وبيبقى قاعد مع واحد عشان مراته ملبوسة وبيبدأ يطلع العفريت من جسمها. في الأول العفريت بيرفض يخرج لحد ما بيقول له هخرج من بقها، ولكن عمر بيصمم إنه يخرج من صباع رجلها. في النهاية العفريت بيزهق وبيروح مولع شمروخ في صباع الست وخارج من جسمها. بعدها بنروح لروبا اللي بتكون عايشة في أمريكا وبتسأل صاحبتها على حفلة الهالوين، فصاحبتها بتقول لها الحفلة دي إن شاء الله هتشقطي عريس، ولكن روبا بتقول لها أنا مش هتجوز إلا عمر اللي ما شفناش بعض من وإحنا عيال صغيرة. تلاقيه لسه فاكرك، ده تلاقيه ماريد وهاز كيدز كمان. وبنلاحظ طبعا في الموقف ده إن صاحبتها أجنبية جدا. بعدها بيظهر صديق البطل اللي بيبهرنا بحركة بتوقعنا على روحنا من الضحك، وبيخش يفكروا بفرح مصطفى ابن عمه. بعدها عشان نثبت إن روبا في أمريكا مش هنكتفي بشطات من بره ونركبها، لا إحنا هنلبسها علم أمريكا كمان. على الله بقى ما حدش ينخرب ورانا. وفي حفلة الهالوين بتفتكر روبا عمر والسلسلة اللي اداها لها وهم صغيرين. طبعا راجل بتاع عفاريت وبتاع هتفتكروا يعني في ليلة القدر؟ أكيد لا، هتفتكروا في الهالوين. بيروح عمر الفرح ولكنه بيتخنق من صوت صاحبه وبيروح يعدي على بيت روبا القديم، فبيلاقي راجل غريب وتقريبا في الشقة المسكونة اللي قالوا عليها في أول الفيلم. بنرجع لروبا بنلاقيها قررت تبيع أملاكها في أمريكا وترجع تعيش في مصر، فأمها ثقافة بلاد الغربة طاغت عليها وقالت لها انت هترجعي لمين في مصر؟ انت مالكيش anyone in Egypt. والله يا جدعان انتوا كده بتثبتوا انكم قاعدين في المريوطية مش في أمريكا. بعدها بنشوف عمر وصاحبه وهم قاعدين على القهوة، وبيلاحظ عمر شخص أهبل بيبص له ويضحك، فبيستغرب ويبص تاني ما يلاقيش حاجة، وبيروح هو وصاحبه انترفيو في شركة. بنلاحظ ان صاحب الشركة هو جار روبا اللي ساكن تحتهم واللي بيته مسكون. يا سبحان الله الدنيا صغيرة فعلا يا رجالة، يعني أصغر من حجم موهبة التمثيل عند ممثلي الفيلم ده. بعدها بنلاقي روبا مع الراجل المريب جارهم وهو بيوريهم مكان يقعدوا فيه، وبتقول صاحبتها ان الراجل صاحب الكشك ده مريب جدا. الحقيقة انا والله خفت بالمشهد ده وانا بتفرج عليه ومش فاهم لحد دلوقتي تفسيره. الميكانيكي اهو اهو اهو. بقول لك يا عمنا صباح الفل. بعد ما بيستلم عمر وصاحبه الشغل الجديد بيشوف عمر واحد مركب مروحه في هدومه وبيطير الورق، فبيتخض وبيروح وراه ولكنه بيختفي، وبيسأل عم مسعد ويقول له هل كان في حد هنا؟ فعم مسعد بيقول له ان محدش جه اصلا. بعدها بنلاقي عمر قاعد بيقرا كتاب الوقايه من الجن وبيقول لصاحبه عن عزازيل اكبر ابناء ابليس، وان هو بيتمنى ما يقابلوش في جلسات ازاله الجن بالليزر اللي هو بيعملها. مش هتقابله لو قفلت الكتاب ده. بعد اذنك اقفله، ربنا يهديك. يعني انت ليه محسسني انك بتقابل الجن في تصفيات دور ال16؟ بعدها صاحبه بيديله جورنال يقرا فيه وبيلاقي خبر القبض على ابن دجال، فبيروح عمر يقابله في القسم وبيسأله ابوه مات ازاي لانه شافه من كام يوم في الشركه، فبيرد يقول له ان ده مش ابويا ده عزازيل، واللي بنشوف انه حضر عزازيل وظهر لنا بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. هو ده كله. يعني مش عارف ايه الهدوء اللي بتتكلم بيه ده، يعني هو ابوك مات وهو راكب الدوده في دريم بارك؟ بيستنتج عمر استنتاج رهيب، وهو ان لما ابوه حضر عزازيل اتنكر في شكل ابوه، وان عزازيل مستني حد تاني يحضره وما يعرفش يصرفه عشان يتنكر فيه. مش عارف والله بيتكلم عن جن ولا كأنه بيتكلم عن مكيير في العالم السفلي. بعدها بتيجي واحده كانت داخله تغسل سنانها وبيلبسها عفريت في الحمام، وبنعرف انها اتلبست اول ما يبدا يظهر على وشها دوالي. بيظهر لنا استاذ ايمن اللي بيعمل صفقه مع عم روبا عشان تخليه يتجوز بنتها، والحقيقه انا مش فاهم ومحدش هيفهم ليه الموضوع واخد الشكل ده مع انه كان ممكن يتقدم لها عادي يعني. بعدها بتلاحظ روبا حركه غريبه في الفيلا اللي قاعده فيها، وبتخش تلاقي في الحمام اسم عزازيل، فبتكلم ايمن وتحكي له اللي حصل وبياخدها عشان توري له اللي بتقول عليه، ولكن ما بيلاقيش اي حاجه. فبنكتشف ان البت اللي اتلبست في الحمام وجالها دوالي دي تبقى بنت عم صاحب عمر، وبيروحوا عشان يساعدوها، وبيروح بعدها عمر وصاحبه لعزومه مديره ايمن في فيلا روبا، وبتقول روبا لعمر انها حاسه انها شافته قبل كده او تعرفه، وما شاء الله يعني هو ما انتبهش خالص ولا عرفها. طب يعني معاك عذرك ونقول ان الشكل اتغير، بس بالنسبه للاسم ده مفيش حد في مصر اسمه روبا غيرها. بيخش عمر الحمام بيلاقي اسم عزازيل على المرايه، وبينزل يبص باستغراب لصاحب الكشك، وبيمشي ويروح لشيخ تبعه ويقول له انه قابل عزازيل. الشيخ بيقول له ان من وهو صغير عرف ان عنده موهبه رؤيه الجن. والدك ووالدتك الله يرحمهم لما جابوني عشان اعلمك القران والقدر لقيت ان عندك موهبه رؤيه الجن، قلت انميها فيك
مش فاهم تنميها فيه ازاي يعني، انا قدمت له في نادي طلائع الجن. المهم قعد يحذره ويقول له عزازيل لا وانت هتتاذي. وبعدها بنرجع لروبا وصاحبتها اللي بنلاحظ انها لما رجعت مصر ما بقتش تتكلم انجليزي وتقريبا نسيته في المطار. انت سخنه ولا ايه؟ هو اي حد تشوفيه يبقى عمر؟ بيروح عمر لروبا البيت لاسباب ما نعرفهاش، وبتديه صاحبتها السلسله بتاعتها اللي اتقطعت في اول الفيلم، وبيشوف عمر كده فبيقوم ويسيبها. بنشوف جيران روبا وصاحبتها وهم بيحاولوا يتهجموا على الفيلا، ولكن بيطلع عزازيل ليهم وبيخليهم يموتوا نفسهم. وهنا بيقرر عمر انه يقضي على عزازيل من بيت روبا، وبتروح الحكومه عشان تسال روبا وصاحبتها عن اللي حصل. بعدها بيخش عزازيل في بق روبا وبيحس عمر ان هي في خطر، وبنلاقي ان ظهر ليها دوالي في وشها برضه. فبيخش عمر البيت ويزعق في روبا ويقول لها عزازيل، فبيطلع عزازيل من بق روبا. يعني بالسهوله دي؟ يعني هو كان مستني حد ينده عليه فيروح خارج. وبتقول روبا لعمر انها مش هتبات في البيت ده تاني وهتروح تشوف اوتيل، فبيقول لها تروح تبات في شقته وهو وصاحبه هيباتوا في فيلتهم النهارده. بعدها بيطلع صاحب عمر يجيب عصير عشان يشربوه وهم بيفطروا، فبيخبطوا اتنين متفق معاهم ايمن وبيموت. بعدها بنلاقوا روبا في وضع مش تمام مع ايمن، وبيقول لها ان كل ما يظبط حاجه عمر يبوظها. فبتقول له كفايه العمل اللي انت عامله في الفيلا وبلاش تعمل حاجه تاني. هنا بنلاقي ان عمر وروبا عرفوا بعض، وبيقول لها انها تحتشم، ولكن قبلها بسنتين كان عايز يبوسها. وبيبدا يعرفها ان امها هي اللي بتساعد ايمن، وبيخليها تكلمها ويرن على ايمن في نفس الوقت عشان تسمع الرنه بتاعته جنبها. بيقرا عمر قران في بيت روبا وبيلاحظ ان هما ما دفعوش فلوس الكهرباء الشهر ده تقريبا. بعدها بتخش روبا الشقه لعمر وبيخش هو يكلم روبا في التليفون. يعني كده ده عزازيل مش روبا. بيطلع عمر لصاحب الكشك عشان يقول له على سر الفيلا دي، وبيفضل يقرا على صاحب الكشك لحد ما بيعترف. وبنكتشف ان امه كان ليها في الاعمال والسحر، وكانت بتتفق مع ايمن على انهم يحضروا جن على نجاسه، حاجه كده زي على ميه بيضه. وبنلاقي ان ايمن سخر الجن عشان يفتح له مقبره فيها دهب، وكان لازم يذبح 5 بنات على باب المقبره. وبعد ما بيخلص اتفاق ايمن مع ام صاحب الكشك بياكل عليها فلوسها وبيقوم قاتلها، وده اللي ربط لسان صاحب الكشك. وبيقول صاحب الكشك لعمر في النهايه ان ايمن قتل 4 وناقص ال5 اللي هي روبا. بيخش صاحب الكشك وعمر البيت وبيجي لهم الشيخ صاحبه وروبا، وفجاه بتتحول الفيلا لكروما، وبنشوف اخر مشهد من الانس والجن. المؤمن المهيمن العزيز الجبار. بعدها بيتحرق ايمن وام روبا. بنروح على طول لبعد 5 سنين عمر وروبا وهم متجوزين ومخلفين حمزه، وبيكون حمزه بيتفرج على افلام رعب، وفجاه بيشوف عمر ايمن وبنلاقي عزازيل راجع تاني على روبا. وبينتهي الفيلم. يعني غريبه جدا الحقيقه، يعني انا مش فاهم ليه، ما احنا كان ممكن يبقى مشي وخلاص ويتحرق وخلاص، بس مش رجعناهم ليه كده غموض، يعني اثاره كده خلاص في جزء تاني لا سمح الله. ولكن المضحك بقى ان في تنويه في اخر الفيلم ان احداث الفيلم ده مبنيه من خيال المؤلف. يعني طب ما طبيعي الضحك ده يعني اكيد مش مبني على احداث حقيقيه. الشيطان نفسه لو بيتفرج كان هيضحك. يعني الحاجه الوحيده اللي ممكن تتصنف كرعب في الفيلم ده هي المزيكا وشويه يعني. المهم في النهايه لو حابب تشوف فيديوهات تانيه وملخصات لافلام تانيه تابعنا على الصفحه، وكتر خيرك يعني ايه لو عملت لايك وشير ورحت اليوتيوب عملت لنا سبسكرايب هناك. سلام.